السلام عليكم عزول ومرحبا معايا البنات في قناتي وفي فيديو جديدة. جوسبر هاد الفيديو تلقاكم كامل بخير وبصحة جيدة ان شاء الله. الو البنات كيما شفتوا معايا من لو تيتر ان شاء الله راح نبدا معكم اليوم لي ريسيت بديكاتو ديال عيد الاضحى المبارك. الوقت يجوز فريمون بالخف ان بوين فريمون رابيد كوا. البارح برك رمضان ومن بعد رمضان جاز بالخف كيما شفتوا العيد الصغير ودوكا الحق العيد الكبير. فريمون سيتي رابيد. الو البنات بلا ما نطول عليكم راح نشارك معكم كيما قلت لكم دي غاتو دي روسيت غاتو ديال عيد الاضحى. هاد لي غاتو اللي تشوفوهم معايا سي لي غاتو اللي حضرتهم في العيد الصغير. جي فيلمي لي روسيت لي زيتابيتو مي j'ai pas publié فوالا ما كاش عندي الوقت ببليهم قبل العيد. دوكو قلت نخليهم حتى عيد الاضحى ان شاء الله وراه الحق وقتهم. واول نوع راح نبداو به سي الكفته الجواد. هاد لي غادو جو كاش با سي لا بروميير فوا اللي نديرو مي ما شاء الله جا فريمون بزاف بنين ان بوين فريمون لازم تجربوا باش تشوفوا باش تعرفوا واش راني نحكي لكم. جا فريمون بزاف هايل. الوغ اليوم راح نبارطاجي معكم كامل لا روسيت اون ديتاي باش حتى نتوما تجربوه وتنجحوا فيه وتستمتعوا به ان شاء الله. الوغ البنات راح نبداو ديريكتومون بليزانغريديون. هنايا عندي لا بودر داموند، عندي 375 غرام ديال لا بودر داموند. لازم لاموند ديالكم ترحيوه مليح حتى يولي بودر. عندي 250 غرام ديال لو سكر غلاس. عندي اوسي لو سيرو دو فريز باش نلم به العجينه باش نلم لا بات داموند ديالي. عندي مغرفه ديال الزبده ومغرفه ديال العسل. هنايا هاد العسل الا عندكم العسل ديروا العسل، ولا ما عندكمش العسل تقدروا ديروا لو سيرو دو غلوكوز. هاد السيرو دو غلوكوز ولا هاد العسل راح يحافظ على الطراوه ديال الكفته ديالنا وراح بتبقى لنا طريه مده طويله سمانه 10 يوم وبتقعد لكم توجور طريه. الو الا ما عندكم لو سيرو دو غلوكوز ديروا العسل، يعني هذا لازم. الو اول خطوه كيما شفتوا معايا خلطت لو سكر غلاس مع لا بودر داموند، الحيتهم اونصومبل باش يتخلطوا لي مليح باش نتاكد بلي فريمون تخلطوا مليح. درتهم دون ان غون ريسيبيون، بدات عليهم هذاك العسل مع الزبده ونخلطهم مليح. الزبده هي تانيك راح تعطينا التراوه وراح تخلي لنا هذيك العجينه بغيونت، راح تخرج فريمون ملساء ولا ماعه ولا دلامعه هذيك العجينه. هذا هو لانتيغي ديال لو بور في لا بات داموند. دوكا باش نلمو العجينه انايا هنايا لميتها بلو سيرو دو فريز. تقدروا ديروا اي سيرو يكون عندكم. انا لو سيرو ديالي جلي اشتي اون غروند سورفاس يعني ما درتوش في الدار. تقدروا ديروا اي نوع يكون عندكم، ديروا السيرو دو فريز سيرو دو سيترون نوع اللي حبيتوه، ولا ديروا ان سيرو في الدار بالماء والسكر ترسموه بشويه تاع لا فاني ولا بلو سيترا، ولا تو سامبلومون تلموا العجينه ديالكم بالماء زهر. هادشي يقعد لكم نديرو شويه حتى تتكملنا العجينه وتولينا مانيابل، يعني نقدروا نتحكموا فيها ونشكلوها كيما نحبوا. وفي هاد الدقيقه راح نحبسوا من السيرو وتانيك ما نعجنوهاش بزاف، نلموها برك نطموها باش هذاك اللوز ما يخرجلناش لي ديال. كيما راكم تشوفوا القوام ديال لا بات داموند تاعي. دوكا راح نغلفها ونخليها ترتاح. فوالا الفيديو كندوزو ديريكتومون لا فارس ديال الكفته. انا هنا استخدمت لا فارس من اسهل ما يكون بزوج مكونات فقط. كيما راكم تشوفوا هنايا عندي لي كينر ديليس. الا ما عندكمش لي كينر ديليس تقدروا ديروا اي نوع كيما هذا لي جينوز هادو اللي نديروهم بور لي زونفون، كيما هادوك لو تيب ايسر اللي تباعو في الجزائر هادو هما. مع عندي شويه لوز محمص وملحي، انا رحيته شويه غليظ. هادو هما برك المكونات اللي نسحقوهم. ما نسحقو ني كريم او بور ني سيرو والو، سي باسكو هذيك لي كينيا ديليس عندهم ديجا لا كريم على الانتيريور، وتانيك عندهم هذيك لو شوكولا من الفوق. الو بهاد لو شوكولا وهاد لا كريم اللي راح تتلم لا فارس ديالي.
وتجيكم لا فارس يا البنات تجيكم فريمون بزاف بزاف بنينه. الا ما عندكمش ديك النوديليس تقدروا تستخدموا اي النوع كيما هادوما يعني. وكيما قلت لكم في الجزائر عندنا هذيك لا مارك ايسا اكزاكتومون لا ميم شوز. فوالا الوغ لا فارس ديالي بعد ما نميتها برك وكيما شفتوا ما زدت لها والو غير هادوك لي جينواز ولي زاموند. وكيما شفتوا تحصلت على فريمون اون فارس مانيابل تقدروا تشكلوها كيما تحبوا. الو هنايا راح نشكلها. هنايا بدلت النوعين، بدلت هذيك الكفته التقليديه بلا فورم تاع مقروطه ودرت المثومه. الو اوتوماتيكمون لا فارس ديالي قسمتها على زوج، النص درتو حربوش هكذا كيما راكم تشوفوا. درت الحربوش كيما الحربوش اللي نديرو به المقروط نديرو الحربوش. ومن بعد النص الثاني شكلتو كرايات باش ندير به الثومه. الكرايات يكون وزنهم بين 10 à 15 غرام باش تخرج لنا هكذاك اون ثومه دو 50 غرام يعني تجي حبه كبيره نوعا ما. فوالا اون فوالا تجي كبيره يعني باهيه كيما يقولوا. فوالا دوكا لا فارس ديالي واش نديرها بعد ما نشكلها لازم ندخلها لو كونجيل. ندخلها لو كونجيل باش تشد روحها يا لو كان 20 دقيقه سي سوفيزون. 10 دقيقه سي سوفيزون. هذيك لا فارس تشد روحها دو هذيك العجينه راح تريح في هذا الوقت. فوالا ندخلها الفخي باش تشد روحها وتسهل عليا الخدمه كي نجي نشكل الكفته ديالي. اي فوالا لي في دوكا راح نبداو بتشكيل الكفته. اول حاجه راح نديرها سي هذيك المثومه. انا كيما شفتوا قسمت لاباط دامون ديالي على اثنين، النص عاودت غلفتو باش ما ينشفليش وخليته دو كوتي، النص الاخر شكلته حربوش قطعته وراح نبدا ندير المثومه. هنايا درت دي بول ابوبري دو 30 غرام باش كي ندير لها هذيك لافاس تخرج لي اون بيس دو 50 غرام ابوبري. كيما راكم تشوفوا شكلتهم كامل كرايات ونبدا نشكل الثومه ديالي ساهل ماهل. راح تشوفوا معايا غير ندير هذيك لافاس في هذيك لابول دو بات ايش فاصون اون بول وهذا مكان. ومن بعد نشكلوها كيما راح تشوفوا معايا. ومن بعد هنايا واش درت شويه زبده اليديه باش تسهل لي العمليه وتنيك هذيك لا بات ما تلصقليش وتخرج لي بيان بريونت اي سورتو تخرج ليس باسكو قد ما راحش تلصق لي والشكل ديالها يجي شباب. بعد ما شكلت كامل لي بول ديال المثومه غطيتهم وخليتهم يرتاحوا ومن بعد نولي ليهم باش نعطيهم هذاك الشكل ديال المثومه. وناتوردون راح ندوز ندير الكفته التقليديه بالطريقه ولا بشكل ديال المقروطه سهل مهل اكزاكتومون كيما نديرو المقروط العصيري التقليدي. ندير حربوش ديال لاباط بصح حنايا واش راح ندير اوليو ندير هكذايا ان ترو او ميليو باش ندير بالحربوش. هنايا راح جو ايطالي ان بو لا بات دامون ديالي راح نسرحها شويه باسكو لا فارس ديالي شويه كبيره ماشي كيما لا فارس ديال المقروط
في المقروط تكون د لاباط كتر من لافارس. هنايا فريمون لافارس تكون اون بون كونتيتي ماشي كيما المقروط. الوغ حليت شويه جي ايطالي شويه لاباط داموند ديالي باش نلقى لي تاع وين راح ندير لافارس. هذا ما كان سينو سي فريمون فاسيل، فريمون فاسيل كيما راكم تشوفوا معايا. ندير هذيك لافارس بيان سور اللي كانت او كونجيل، و جو في ينغولي لا بات دامون ديالي، نشكلها نقطعها دو لا ميم المانيير كيما نديرو المقروط. بعد ما شكلت الكفتة راح نولي المفرومة ديالي باش نعطيها الشكل النهائي. هنايا نقدروا نستخدموا هاد الكوبات هدايا، ولا الا توفر عندكم هاد الكوبات اللي يكون شويه مدور يسهل عليكم بزاف العمليه. سينو يا با بلو سامبل تستخدموا موس وفرات. يعني الا ما كاش عندكم هاد الادوات هادوما سهله معنا تقدروا ديروا غير بالكوس ودوي يخرج لكم الشكل ولا اروع. هنا كيفاش نشكلوا هذا ميكس سي فريمون سامبل. نقسموا قبل الابيس ديالنا على 2 ومن بعد على 4 ونعاودوها على 6 وعلى 8 ودوي هكذايا نحصلوا على المفهومه كيما راكم تشوفوا ساهل ماهل. بالنسبه لا ديكوراسيون تانيك ما كلفتش روحي بزاف باش ندير هذاك لو بريون اليمونتير تو. مي بيان سور الا حبيتو ديروا لو بريون اليمونتير على فان تقدروا ديروا. الا حبيتو ديروا ان كولورون تقدروا ديروا لو كولورون ديالكم تخلطوه مع لو سيرو باش يخرج لكم اون كولور على حساب لو تام ولا على حساب لوكازيون اللي راح تحضروها. هذا الشيء يبقى اختياري. هنايا بالنسبه للتزيين هادوك المفرومات درت لهم دي روز سيشي، ولهاد الكفته التقليديه زينتهم غير بنص حبه جوز. وهذا ما كان كيما راكم تشوفوا تزيين خفيف ظريف، ولو غو ديالهم فريمون بزاف بنين. الصح كامل في لو غو فريمون بزاف بنين. دايوغ باينه اللوز ولي كيندر شوكولا اي تو سا سوغاك سي بون بلا ما تذوقوهم. يعني غير هذاك اللوز وحده يكفي. فوالا لي في كيما راكم تشوفوا هنايا درتهم دون لي طونطير وبعد درتهم في الكيسات و وماذا بكم تكونوا ديروا هكا كاطو باللوز والدوز تعبتوا عليه خدمتوا عليه. ماذا بكم حتى التزيين تزينوه مليح باش هكذايا يبان باسكو كيما يقولوا العين تاكل قبل اللسان ولا الفم. ليسونسيال لي كاطو كي تتعبوا عليه شبحوه زيدوا شبحوه باش هكذايا يبان تبدلوا حتى القيمه للشغل ديالكم بالكاطو ديالكم. انايا شفتو فريمون التزيين ماشي فريمون بريستيج كيما يقولوا. درت اشياء بسيطه شويه ورد شويه جوج. ديجا هادوك لي كيسات زادوا فيه النص. الوغ كي ديروا كاطو سيو انكم تشبحوا باسكو خدمتو عليه. ما كاش كاطو يجي هكذايا بالخفت. سي كل كاطو ياخذ الوقت ياخذ الجهد توقفي شحال في الكوزينه. الوغ ماذا بكم تخدموه بالسير وتبع كيما يقولوا. فوالا لي في الوغ بلا ما نطول عليكم هذا هو الريزلت ديال الكفته. وسمحوا لي الا طولت عليكم جي با بوبليي الدلاوسات بكريه باسكو فريمون والله ما كان عندي الوقت. جيت فريمون ديباسي بصح تكون عطله فيها خير. المهم اني
راني بارطاجيت معاكم، وإن شاء الله تسيوها وتفرحوا بها وتستمتعوا بها إن شاء الله، سواء العيد ولا عندكم خطبة ولا عرس أي مناسبة. إن شاء الله دوكا راح نقطع لكم حبة باش تشوفوا كيفاش يجي الداخل. ديجا شوفوا غير التقطاع ديالو جا فريمون ما شاء الله بزاف طري، وسورتو كيما قلت لكم بهذاك الجلوكوز ولا العسل راح هاد الطرف ديالو تشد لكم من سمانة حتى ل10 أيام يقعد لكم هكذا طري هايل. كيما راكم تشوفوا كيما قطعتو تبان هذيك لافارس من الداخل، هذاك اللوز اللي ما طحنتوش بزاف شفتوا كيفاش راه يبان لنا على بها ما طحنتوش بزاف، طحنتو شويه غلاب. فوالا الوغ البنات بلا ما نطلع عليكم راح نختم لا فيديو ديالي. جيسبر هاد لا وصات عجبتكم وهاد لا فيديو تاني عجبتكم. الا عجبتكم ما تنسونيش ان بتي جيم ان بتي كومونتير، والا مازال ما اشتركتوش في القناه ما تنساوش انكم تشتركوا وتضغطوا على زر الاشتراك باش يلحقوا لكم كامل الفيديو. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفات اخرى باذن الله.